شهدت مدينة بن أحمد التابعة لإقليم سطات مؤخرا واقعة مؤسفة أثارت قلق الساكنة وأحدثت حالة من الذهول والاستنكار. فقد تم العثور على جثة شخص في ظروف يلفها الغموض وسط تساؤلات كثيرة حول ملابسات الحادث ودوافعه. وقد باشرت السلطات الأمنية تحقيقا فوريا بتعليمات من النيابة العامة المختصة، حيث تم تطويق مسرح الجريمة وجمع المعطيات الأولية في انتظار ما ستفسر عنه التحقيقات الجارية. وتعبر ساكنة المدينة وفعاليات المجتمع المدني عن استنكارها الشديد لهذا الحادث المروع، مطالبة بالكشف عن الحقيقة ومحاسبة كل من ثبت تورطه في تعزيز التواجد الأمني لحماية المواطنين وردع كل أشكال الجريمة. ويجدد الساكنة دعوتهم إلى اليقظة والتعاون مع السلطات حفاظا على أمن المدينة وسلامة أفرادها باحترام تام لضوابط القانونية والحقوقية. المغرب واللي هز المغاربة مباشرة من بن حمد في هذه اللحظات. البحث راه مازال مستمر، ما كتشوفوا عناصر الامن راه مازال كيقلبوا، راه مازال كيقلبوا هنا. راه يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي تسمعنا غير اخبار الخير. هادشي غادي نقولوا يا ربي تسمعنا اخبار الخير. الله يحفظ بلادنا، الله يحفظ ملكنا. كيف كتعرفوا مشاهدينا اوفياء انه بحال هذا الشاب او بحال سميني ما كيمثلش المغاربة، فراه من العيب والعار ان بحال هذا الخبر اللي هزنا كاملين واللي هز المغاربة راه مازال البحث في هذه اللحظات، مازال البحث مستمر. الشكر لعناصر الامن الوطني، الشكر لجميع الاجهزة الامنية على اليقظة ديالهم، لانهم تمكنوا من القاء القبض على المشتبه فيه الرئيسي اللي كيعاني من اضطرابات عقلية، فنسال الله السلامة. البحث لازال مستمر، كاين احتمال انهم يقدروا يلقاو شي اشلاء بشرية اخرى. كيقلبوا هنا، فمن كيقلبوا حتى في واحد الجهة اخرى. صراحة ما عرفناش شنو هو كاين، ما نقدروش نقولوا شي معطيات اللي ما كاينينش. البحث والتحقيق هو اللي غيقدر يكشف شنو هو كاين. حنا ما علينا الا بالدعاء، يعني الله يسمعنا اخبار الخير، الله يسمعنا اخبار الخير. اللي كتشوفوا في هذه اللحظات اوفياء مباشرة مدينة بن حمد اقليم سطات، البحث لازال مستمر. عناصر الامن هما راه كيقلبوا دابا، كتشوفوا راه مازال البحث مستمر، مازال كيقلبوا. كذلك الشرطة المكلفه، يعني الشرطة التقنية والعلمية كتقلب ايضا، راه مازال كيقلبوا هنايا، راه مازال البحث كيقلبوا. عملية تمشيطي دابا راه كيقوموا بتمشيط المكان، يعني كيقلبوا على شي حاجة. ها هو كتشوفوا هنا العنصر الاول، كذاك العنصر الثاني راه مازال كيقلبوا. راه العناصر ديال الامن منتصرين على طول هذه المنطقة، حاله استنفار امني في هذه اللحظات. كيف كتابعوا معنا بعد هذا الخبر الصادم، بعد هذا الخبر اللي هز المغاربة، هو خبر العثور على اشلاء بشرية، يعني لقاوها في واحد الطواليت ديال الجامع، واليوم كيسمعوا انه لقاو البقايا اخرين. هنا كاين واحد التساؤل، واش بقايا اخرين، واش جثة اخرى، ما عرفناش شنو هو كاين. للاشارة يعني اللي المشتبه فيه اللي مرتكب الفعل يعني كيعاني من اضطرابات نفسية، فنسال الله السلامة. وكيف كتابعوا معنا نتمناو الله يسمعنا اخبار الخير، الله يسمعنا اخبار الخير. راه مازال كيقلبوا عناصر الامن، راه مازال كيقلبوا في هذه اللحظات. هذا الخبر، هذه الفاجعة اللي هزت المغرب، هذا الخبر اللي خلى المغاربة كامل انهم يتهزوا، لانه كيف كتعرفوا حنا ما متعودينش على هذا الشيء، حنا ماشي ديالنا هذا الشيء، فنسال الله السلامة. نتمنى الله يسمعنا اخبار الخير. يعني العناصر ديال الشرطة التقنية والعلمية مازال كتقلب. الله يدير لي فيها الخير، الله يدير لي فيها الخير. مباشرة من بن حمد في هذه اللحظات. هنا كتشوفوا راه مازال كيقلبوا، راه كيقلبوا في هذا المكان اللي هو واحد الارض فلاحية جات بجوار بن حمد، وكذلك واحد الارض يعني واحد الخلاء راه مازال كيقلبوا فيه. هنا كتشوفوا راه مازال كيقلبوا، هذو العناصر ديال الامن راه مازال كيقلبوا. نتمناو الله يسمعنا اخبار الخير، نتمناو الله يسمعنا اخبار الخير. المعلومات دوافع ما عندناش، ما عرفناش شنو هو كاين. المعلومات اللي عندنا حاليا ان السيد اللي ارتكب هذا الفعل فراه كيعاني من اضطرابات عقلية، يعني كنقولوا حنا مسطي. دابا راه كتشوف انه سمعت الناس قال لك انه راه كاينه الرائحة شوية مجهده. عناصر ديال الامن راه بادلين المجهود ديالهم كامل من اجل البحث، من اجل التقصي، من اجل ايجاد خيوط او لغز هذه الجريمة البشعة. فنسال الله السلامة في هذه اللحظات. مشاهدين اوفياء، مشاهدين ديال لايف، الله يسمعنا اخبار الخير. عناصر ديال الواقعية المدينة هما متجندين، شنو واقع شنو هو كاين مازال ما عرفناش. البحث هو اللي غادي يكشف. هنا كتشوفوا راه مازال كيقلبوا في كاع الجوايه، راه مازال كيقلبوا. الله يسمعنا اخبار الخير، الله يسمعنا اخبار الخير، الله يسمعنا اخبار الخير. هادشي غادي نتمناو. ما ننساوش نشكروا عناصر الامن الوطني، ما ننساوش نشكروا المديرية العامة لمراقبه التراب الوطني والمديريه العامة للامن الوطني والسي الحموشي على كل المجهودات المبذوله، يعني على كل المجهودات اللي كنلقاهم دائما تبارك الله، دائما متصدين، دائما كنلقاهم من الاولين. وتبارك الله انه كان واحد شنو نقولوا واحد النجاعه امنية من بعد ما تمكنوا من اعتقال او ايقاف المشتبه به الرئيسي اللي كيعاني من اضطرابات عقلية. دابا راه كاين احتمال انه مازال نلقاو واحد الاشلاء بشرية اخرين، راه مازال كيقلبوا. كتشوفونا عملية التمشيط راه مازالت مستمرة في هذه اللحظات. عناصر الامن يعني يقومون بتمشيط هذا المكان، يعني كل متر مربع كيتم التمشيط ديالو. كيف كتشوفوا راه مازال كيقلبوا شنو هو كاين، شنو نقدروا نلقاو. تقدر تكون شي مفاجاة، ما عرفنا شنو هو كاين. البحث لازال مستمر هنا، كتشوفوا راه الكل متجند، الكل كيقلب، الكل واقف. فالله يسمعنا اخبار الخير، الله يسمعنا اخبار الخير. مشاهدينا الاوفياء، مباشرة من مدينة بن حمد في هذه اللحظات، لازالت حاله استنفار في هذه اللحظات بعد العثور على اشلاء بشرية. احتمال اخر انه يتم العثور على اشلاء اخرين في هذه البلاصة. راه البحث لازال مستمر، نسال الله السلامة. مشاهدينا الاوفياء، نسال الله السلامة. هنا كتشوفوا العدد كبير ديال الناس اللي جاوا حضروا، عدد كبير ديال الناس اللي جاوا انهم كيشوفوا هذا الخبر اللي هز المغاربة كاملين. فنسال الله السلامة في هذه اللحظات. اذا في هذه اللحظات مشاهدينا في عملية البحث لا زالت مستمرة. كيف كتشوفوا هنا يعني حزام ديال كنقولوا حنا واحد الحزام ديال مجموعة ديال العناصر كيقوموا بتمشيط هذه المنطقة، كيقوموا بالبحث في هذه المنطقة. يعني كل حاولوا انهم يتفرقوا باش انهم يقلبوا كل متر مربع من هذه المنطقة. راه لا زال البحث مستمر. الله يسمعنا اخبار الخير، الشيء غادي نقولوا الله يسمعنا اخبار الخير. مشاهدينا الاوفياء، مشاهدي ميديا لايف مباشرة من مدينة بن حمد في هذه اللحظات، يعني نسال الله السلامة، الله يسمعنا اخبار الخير. كتابوا معنا، ما عرفنا شنو هو كاين، ما عرفنا شنو هو واقع، ما عرفنا شنو يقدر يصفر، واش مازال شي حاجة اخرى تقدر توقع. الله يسمعنا اخبار الخير. ماشي شي حد ميت هكاك، راه واحد قال لك واحد لقاو مليوح هنا في الخلا، في هذا الخلا هذا، شي واحد ميت لقاو مليوح في هذا الخلا. فنسال الله السلامة في هذا اللحظة، لقاو مقطعوا مليوح، راه مازالين كيقلبوا. الله يسمعنا اخبار الخير، الله يسمعنا اخبار الخير. فنسال الله السلامة. مشاهدينا الاوفياء، مشاهدين ميديا لايف في هذه اللحظات في البث المباشر والعاجل. اذا الى هنا مشاهدينا الاوفياء، نوديكم في هذا البث، الى اللقاء بث مباشر اخر ان شاء الله. والله يسمعنا اخبار الخير، والله يسمعنا اخبار الخير.